خفيفي جا عرض من فريق كويتي اكثر من 200 مليون. نعطي واحد التساؤل للجماهير الرجاء: واش بغيتو ان خفيفي يمشي ويجي بلاصتو بدر قدرين اللي غادي يجي libre من حيت غادي يفسخ العقد مع مولودية وجدة، ولا تقريبا فسخ، المهم حيت دفع ما نعرفوش خرج له الاخر الفسخ ولا مازال. هذا هو اللي كاين. واش جماهير الرجاء راضية على هذا الشيء ولا لا؟ المهم هذا الشيء اللي كيدور في راس المكتب، باغيين يبيعوا خفيفي باش يجيبوا بدر قطري. صراحة هادشي كانوا باغي يديروه شحال هادي وتعطلوا، حيت العرض ديال الفريق الكويتي ما كانش داك العرض بحال دابا. هذا هو اللي كاين، هذا هو التساؤل اللي بغيت نطرح على جماهير الرجاء، وعطيونا الرأي ديالكم. وراكم عارفين خفيفي والاخطاء ديالو اللي دار امام الجيش الملكي، واللي معروف كيديرها في الفريق القطري قبل ما يجي للرجاء، كان كيدير واحد الاخطاء بدائيه، كيجي باش يعطي الكره للحارس كيعطيها ناقصه كي ماركي. شحال من مرة دارها في قطر لا هنايا مع الرجاء.